الغلوضيه ثلاثة د الحوايج، هاد الهضرة قلتها déjà وغنعاود نقولها. يا اما كتجيبيها من كرش امك، يا اما تيكون لاباس عليك وكتمشي كيعمرك السي الدكتور التازي من كاع شوية، يا اما اختي تتاكلي مزيان ومهليه في راسك وتديري la salle وتضربي الحديد وعندك داكشي واقف على الصح. ثلاثة د الحوايج، شي حوايج اخرين راه ما كاينه تما غلوضيه. انا بنعاود لكم قصتي مع كيفاش بغيت نغلاض، بغيت نموت ونغلاض. جربت كلشي اللي ما يتجرب، صحتي خرجت عليها. وغادي نعاود لكم قصتي غير باش يستافدوا بزاف البنات اللي باغيين يغلاضوا وما يطيحوش في الاغلاط اللي طحت فيهم انايا، ونعطيكم مختصر ديال عامين ديال التجريب. انا سميتي سعيده، ساكنة في قنيطره. بلا ما نهضر على التفاصيل وداكشي، شي حاجة ماشي مهمه. المهم انا واحد البنت ضعيفة، ملي تزاديت وانا ضعيفة، ما كنربيش الصحه، حتى الماكلة ديالتي ما كناكلش بزاف، وكانت معقدة من ديك القضية. هي راه الضعفيه ماشي شي حاجة خايبة، بالعكس شي حاجة زوينه. هو مزيان الاختلاف، هذه ضعيفه، هذه غليظه، هذه شعرها طويل، هذه قصير، هذه شعرها curly، هذه شعرها حرش، هذه شعرها ملس، هذه بيضة، هذه سمراء، هذه كحلة، هذه شهبه، هذه فيها النمش، هذه فيها كل وحده. واحد الاختلاف كيكون زوين. ملي كتبغي يكون كلشي شعرو ملس، كلشي غيدير الكيراتين، كلشي شعرو مجبد، كتولي واحد كيبقاش واحد التنوع. ربي خلقنا مختلفين متنوعين، بحال شي جرده فيها بزاف تاع الانواع ديال الورد. كون كان غير واحد الورده تكون الدنيا خايبة. وكل مراة زوينة فيها واحد الجانب فيها زوين، le fait انها مراة انثى راها زوينة يكفي، بلا شي حاجة اخرى ديال المظاهر. المهم باختصار انا عقدوني، ما سمحتش ليهم، دارنا وعائلتي وصحاباتي عقدوني، قال لك لا ضعيفة ضعيفه. حاجة اللي كيقولوها لك الناس من l'âge ديال المراهقة وانت داخل وانت غاده كتلصق لك في دماغك، صافي كتولي كتبان لك شي حاجة شي عيب كبير. شحال من بنت كتكون ملي كانت صغيرة كيقولوا لها غليظة غليظة غليظه، لبسي هذا، عندك الكرش كتبان، عندك كذا، كتكبر وكتزيان الفورمة ديالتها وكيبقى يبان لها راسها ديما مسكينه غليظة. هما اللي كيطيحوا في داك المشكل ديال l'anorexie، كيبقاو يديروا ريجيمات قاصحين وكيضعفوا، كيوليو هيكل عظمي ومازال كيبان لهم راسهم غلاض، كيمرضوا نفسيا. داكشي علاش اي امراة عندها شي بنتها مراهقة ولا تكيس عليها، بقى يقولوا ليها راكي زوينة راكي هذا، ما تركزيش لها على العيوب. المهم انا دخلت عاوتاني، طوالت عاوتاني انا لا، بديت انا كنجرب الوصفات باش نغلاض من l'âge ديال من المراهقه، يعني ملي كنت كنقرا في ال lycée. اللي لبستها كنقول صافي ويلي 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 كلشي كيشوف فيا، ويلي السروال غادي بوحدو بحال العلاقه، ويلي حالتي حال غيديني البرد. واحد خالي كان كيقول لي لك انت خارجه عودي هزي معاك الحجر باش ما تطيريش، ديري معاه في جيبك بعدا لا يطيرك البرد، الله يسمح ليه. ايوا لا، فاش بديت بيوتيوب كنشوف الوصفات، وراك عارفه يوتيوب فيه كلشي دابا اللي بغيتي. وصفات لزيادة الوزن، هادشي اللي كنكتب، كنبدا من الفوق حتى لتحت وانا هابطة. دانون مسوس، دانون مع الجنجلان، دانون مع الحلبة، العسل الحر، خل التفاح، هادي ما هاديش، لا لا ما لالي لولو ما لولو، كلشي هداك الشيء جربته. العشوب وليت دابا كنعرف شي عشوب اللي امي ما كتعرفهمش، شحال كثيرة هادي بلا ما نسيتي لكم هداك الشيء كامل. شي حوايج صعيبين ديريهم، شربت شي مشروبات ما يمكنش ديريهم، شربت حاشاكم حليب الحماره، حليب الحماره شربتو، قالوا لي راه كينفخ كيغلظ ما شنو كيدير، شربيه، شربتو ما دار ليا حتى شي حاجة والو. الوصفات كاملين يكذب عليك كذاب اللي يقول لك انت ما كتاكليش مزيان، ما كتضربيش البروتين، ما كتضربيش شي حاجة الصحيحة اللي غادي تغلظك، وتشربي دانون ديري معاه الجنجلان وغادي تغلاضي. ما يمكنش. منين هذاك الجسم منين غتجيه بالشحمه، منين غادي يغلاض؟ دانون مسوس مشبع راسو بقى يشبعك نتيا. ايوا اختي تبعت كلشي ما خليتاش ما درت، طولت وانا جرب جرب جرب. صحاباتي فين ما بغات تجرب شي حاجة شي وحده كتجيبها لي، وليت فأر التجارب، كلشي كناكلو كلشي كنجربو. ايوا وحده قالت لي ديري كولي دردق، دردق هذاك الفانيد اللي معروف بلا ما نقول سميتو، كتمشي هو ديال الضيقه، تياكلوه الناس ديال الضيقه وكيخرج لك الطبيب، عاد خصك تاخديه، ولا بغيتي تقطعيه كيبقى ينقص لك الطبيب la dose بشوية بشوية، حيت هو صعيب خطير على الصحة. ولكن ملي كتكوني باغا ديري شي حاجة كتعماي، ما كتبقاي تشوفي لا صحتك لا والو. وصلني عليه البنات، قلتها لامي، قالت لي امي نهار تدخلي هذيك الباكيه تخرجي عليا انت من الدار، الا داك الشيء الا الدوايات ما تجيبهمش لي لهنايا. جابت دردك بلا ما تعرف امي، جبت من ال pharmacien، ما كيقول لك لا هادي لا هادي، قلت ليه عطيني دردك، عطاه ليا، ما قلتلوش حتى السمية ديالو، ديك هكا دردك كيتمشى اكثر من الخبز، كلشي كيشريه. جبتو بقيت كناكلو فانيدا اليوم، فانيدا غدا، فانيدا في النهار، وحده في النهار، ما بغيتش نكثر. وما كملت حتى 10 ايام وبداو يتنفخوا الحنوك. وتخيلي انا ضعيفة كلي وطويلة، ضعيفة وطويلة وحنوكي منفوخين، عرفتي ديك العلامة ديال القف هكا كليت. عرفتي الفنيته الفنيته هكاك، راس كبير، راسي داير وانا عود هابط. امي عاقت بيا، قالت لي هدرتي فعلتي شواتي بيا يا حنوك الغياط. صافي ولاو كيعيطوا ليا في الدار غير حنوك الغياط. فين مشات حنوك الغياط؟ اش درت حنوك الغياط؟ وانا نحلف ونعطي القلبية، ما كليت شي دواء، ما درت شي فانيد. قالت لهم مالك يا اختي غادا وكتورميش عندك؟ المهم ماما عرفاتني كناكل الدواء، ولكن ما عطيتهاش راس الخيط. انا ما كانتش امي ديك المراة اللي تحكم فيك وكذا، وهذه جوج كلمات صافي وتدوريها. بقيت اختي كناكل دردك. قالوا لي البنات غير صبري، راه دابا تهبط لك الغلوضيه لتحت. وانا ديك البلاصة اللي بغيتها تغلاض ما تحركاتش، باقا بحال الكرموسه، داك الكرموس اللي كيكون الشريحة هكاك دايرة. بقيت هكا كول كول. قالوا لي ما تقطعيش، يلاه بديتي كتنفخي، يلاه هادي. قلت لهم ما كرهتش نشد واحد الحبل نزيرو في عنقي ونخلي ديك الغلوضيه تبقى تهبط غير لتحت الفوق، ما يدوز ليه والو. قد لي انا زايدة في الايام ووجهي تيزاد، حتى ولا وجهي دائري مدور ولا مزنق، تزير عليا الوجه. صافي شوية فاش بدات كملت شهر بدات تنتنفخ من الرجلين، من الفوق، من الكرش، من الصدر، واحد الغلوضيه مقززه حاشاكم خايبة. السيقان ديال رجلي تنفخوا ليا، رجليا من التحت، رجليا هذيك التحت فين كاين القدم وكذا تنفخوا. ورمت، وليت ما كنقدرش نوض، ما كنقدرش ندير شي حركات هكا، ما كنقدرش نشقى، ما كنقدرش نجري. تنفخت كل، وليت حالتي، وليت كنتقزز من راسي. عجباتني فيا الجلابه وعجبني فيا الحوايج، mais واحد الغلوضيه اللي ناقصه بزاف وباينه انني واكله شي حاجة وارمه، عرفتي بحال شي واحد وارم بحال هكاك. اما اللي غليظ على الصح راه تيكون غليظ على الصح. ايوا من بعد طوالت في داك الدوا، بقيت كناكلو شوية، بداو كيجيوني شي مضاعفات، وليت كنحس براسي ماشي هي هذيك، ولاو فخادي تيتشرطوا ليا حيت كنغلط بالزربه. صافي امي فاش شافتني قالت لي السخط عرضه وجمعت عليا عباد الله، والله تديري ولا ما تفعليش، حيت vraiment ولاو عندي شي اعراض، صحتي وبدات كتدهور بزاف. مشيت عند واحد الطبيب غير généraliste، غير طبيب عام، قلت له راه عندي واحد الشراطيه شنو شنو. جيت من الاخر قال لي شنو واش كتاكلي دردك، حيت باينة في وجهي كتاكلي les corticoïdes. قلت له اه كناكل les corticoïdes. قال لي دابا غادي تحبسيه وانا غنوريك كيفاش غتحبسيه بشوية بشوية، حيت قال لي راه غتموتي، قال لي راه الهلاك المبين، راه قال لي غادي تقتلي راسك، الا ما قتلتيش راسك كيكونوا فيك شي مضاعفات خطيرة بزاف. داك الطبيب مسكين دار بحال شي ختو ولا شي مو ولا شي بنتو ولا تخلع ملي قلت له كناكل هذاك السم. صافي فاش مشيت فكرت في الموضوع، قلبت في الانترنت، لقيت الاضرار ديال les corticoïdes الا كنتي كتاكليهم وانت ما عندك لا ضيقه لا حساسيه، لقيت داكشي رهيب بزاف، داكشي كيخلع، وانا نقطعو. ايوا اختك قطعات دردق، ولات بحال ديك النفاخه اللي تقبتيها بالبرا، وليت وانا ندير وانا نضعاف. تفشيت في واحد المدة خياليه، تفشيت بحال داكشي كان غير ما ولا كان غير بحال شي هواء ولا ما عرفتش. صافي ودلا والحنوك ودلات الكرش ودلا، وليت تزيد لاله زينة وزاد نور الحمام، وليت ما غليظة ما ضعيفه، ضعافيت ودلع عليا الجلد وبقاو فيها المضاعفات. وليت كنسخاف، وليت كتجيني واحد بحال السخفه، كنكون سخفانه، وليت بزاف المشاكل جاوني خايبين. نسيت عليا هذاك الشيء، خليت كلشي، قلت حتى من بعد نعاود نفكر في شي حاجه، نسيت الموضوع صافي. ولكن اللي فيا ما هناني، ودارنا ديما هذيك الضعيفة، هذيك الشطبه، هذاك مسمار الشفاره، هذاك سلوم الشفاره، هذاك الشطاب القهاوي، كاع كلشي الاوصاف كاملين كيقولوها عليا كلهم. با تيعيط لي غير السي عبد الكريم، السي عبد الكريم، السي عبد الكريم، حيت كان عندنا في الدرب واحد الراجل سميتو عبد الكريم طويل وضعيف، كيبان لك غير جاكيتو غادية. المهم السي عبد الكريم طلع، السي عبد الكريم نزل. ايوا عاوتاني تعقدوني، عطاوني بالهضره وانا نوض، قلت غنوض اختي نجري على راسي. كنقلب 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 حتى طحت في ال sirop ديال فتح الشهيه، هذاك نيورافيت الصفر ديال الحساسية حتى هو، غير هو ماشي ديال الضيقه، ما مجهدش بزاف، هو كينعس وكيدير كيعطيك الشهية بزاف، حيت انا ما كنتش كناكل. ودابا الهبال تخربيق، انا ما كناكلش وباغا نغلاض، منين ما عرفت بالاحلام فيق ولقى راسي شي نهار طرطرت نيكي ميناج. مشيت وانا ناخدو وحشمت باش ناخدو من ال pharmacien في الاول، حيتاش déjà نفس ال pharmacien اللي خديت من عنده les corticoïdes، اللي خديت من عنده دردك. صافي انا نقول معليش غنمشي ناخدو، مشيت خديتو رخيص بزاف، ما وصلت 20 درهم، جبتو بديت فيه. وديك الساعة كنت كنقرا، ايوا حتى شربت ديك المعلقة الاولى ما كاملة حتى ساعة، جاني واحد النعاس، واحد النعاس في وسط النهار. صافي تقاليت، صافي وليت ريوقي يهبطو، خصني نطيح النعاس. مشيت نعست في وسط النهار، ما فقت حتى الغد ليه، غدا هكاك وكملت كل نهار كنشرب معلقه كبيرة، 3 ايام ولا 4 ايام وانا كنموت بالنعاس، تقاليت. البنات اللي كيجربوا نيورافيت اللي مجربين راه يعرفوا هذا الشيء، لا الكينه لا ال sirop. صافي تهلكني، وليت ما كان مطحطحه. قلت لها صاحبتي يا اختي راه بزاف، راه ما نقدرش انا نعيش حياتي هكا، راه تنقرا، راه خصني نشقى، خصني ندير، خصني نفعل. قالت لي راه في الاول كيدير هذوك الاعراض، قلبي يا صاحبتي في الانترنت. قلت معليش نتبعوا هاد الاعراض ديال الاول. تبعت الاعراض، كملت فيه الجهاد في سبيل الله، خصني نغلاض point barre. كملت فيه فعلا مورا واحد السيمانة ما كاملاش، 4 ايام 5 ايام بحال هكاك، ما بقاش يدير ليا النعاس ولا تيدير ليا الشهيه. كنفيق جيعانه، كناكل الاخضر واليابس، الاخضر واليابس. واحد الاكلة ما تنحملهاش هي العدس، ما نشمش العدس، واخا نشمو في الدار نخرج. وليت كناكلو يا اختي بملحه بلا ملحه، طايب ما طايبش، الزيت بلا زيت، كناكل بزاف الصباح الليل النهار. بغا كيشوف فيا مسكين ما فهم والو. ايوا كملت هكاك في نيورافيت، بقيت كنشربو مده طويلة غا ديال شهر ونص. ما كمل داك شهر ونص تتزاديت، كناكل بزاف، ولكن هذه راه زيادة منطقيه، يعني كناكل واحد الحاجة كتفتح الشهية وغلاضيت effectivement، وكناكل مزيان كاوكاو كاع داكشي اللي كيغلط كناكلو، كاوكاو، هذيك الزبدة ديال الكاوكاو، زيت البلديه، الدجاج، البيض. يعني بعدت على داك التخربيق، مثلا الحلوى، السكريات، هذه داكشي تخربيق. كناكل داكشي اللي الصح، الشريحه، اللوز، الكركاع، ديما نجيبي عامرين. ايوا لا لا بديت كنغلاض، غلاضيت لك، تقاديت لك، ولاو الحنيكات، ولاو الصدر تهز شويه، البلاصة المنطقة المعلومة ولات مسعوده مقاده، الجلابه تتقدني، وليت مقاده، وليت حاسه براسي tranquille، ما كنعيا ما والو. يعني راه غير الماكلة اللي كناكل. بقاو عليا لا راه هذاك نيورافيت فيه الاعراض الجانبيه، راه ديال الحساسيه، راه غيدير لك، راه ما غيدير لكش. ما ديتهاش في داك الشيء. واحد المرة قالت لي حنا تناكلوه من قديم الزمان، ملي قبل ما نديرو ولاد حنا تنشربوه، قالت لي تنعطيوه لولادنا باش كينعسهم، ما كاين ما تيدير حتى شي حاجه، عادي، راه اي حاجة عندها اعراض جانبيه، ونهار يكتب لك ربي تموتي راه غادي تموتي، هي هذيك. ايوا بقيت اختي تقاديت، صايبات la taille، تقادت الفورمة وداك الشيء. بديت كنحبسو، كنقطعو بشوية بشويه، وليت كناكل بلا بيه، يعني ولفت داك ال système، معدتي وسعت بلا بيه، وليت كناكل شويه، كثرت شويه، خرجت الكرش وتشحمت شوية وهذا ما بقاش عاجبني الحال، وانا ندخل la salle. صافي ملي دخلت la salle بديت كنتفرج في الفيديوهات ديال الحديد وال fitness وهذا، وانا نتبلا. صافي تبليت بحال شي واحد دار داق الكوكايين ولا الهيروين. مشى شفت البنات تبارك الله كي دايرات، البنت تهزك وتهرب بيك، تهزك وتصيفطك للسما، ما تباني حتى العام الجاي. ايوا بقيت la salle la salle، الحديد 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 الحديد، نهز الثقل 20 كيلو 30 كيلو، تفرقعت العضلات ديالي، دابت مني الشحمه وتفرقعوا العضلات، وليت مقاده la taille 5 وخميس، ما نتمناه لكل وحده بغات تغلاض. المهم هذا هو، هذه هي قصتي. انا بغيت نعاود لكم هادشي داز عليا، واخا عارفه ماشي شي قصة ما فيها لا حماس لا حزن لا خيانة لا والو، انا بغيت غير نعاود لكم هادشي اللي داز عليا وصافي، كيهم اي بنت. وبغيت نوصل واحد الرساله، هي انه ماشي ضروري تغلاضي باش تباني زوينه، راه تقدري تكوني ضعيفة بزاف وزوينه بحال شي عارضه، تقدري تكوني قصيرة بزاف وزوينه، طويلة بزاف وزوينه، كل زرع تيعطيه ربي كيالو، وهذا الشيء اللي كاين. وكنتمنى لكم كاع السعادة وتحققوا كاع داكشي اللي بغيتو.